السلام عليكم نهيله. سلام خالتي. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ لاباس، كدايره؟ كلشي مزيان؟ يلا سلمنا مرة واحده، يلا بدا يا يلي المشكل اللي عندك. المهم خالتي، انا بغيت نعاود لك باختصار وتنصحيني، الله يرحم لك الوالدين. المهم خالتي، نعاود لك باختصار، انا دابا هي مزوجه تقريبا غادي نقفل عامين. المهم انا دابا في ايطاليا، جابني راجلي، ولكن غنعاود لك المشكل من نبدا من الاول الزواج. المهم في الاول، المهم بغيت نتزوج بهذا السيد، اصلا من الاول كانوا المشاكل وهذاك الشيء. لا كانوا هايلة، تفكرت واحد الحاجة نقولها اليوم عافاكم. جيلان، شكون اللي كيعرف جيلان؟ هاولي شكون اللي ما يعرف جيلان؟ ما شاء الله، المغنية ديالنا المعروفة جيلان، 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 ما شاء الله. دودي طنخيرين، الله يكبر بك بنتي دودي طنخيرين، حتى هي راه جيلان حطت الفيديو ديالي كتهضر عليا، ماشي كتهضر عليا، كتقول الصوت ديالي، كتعرفوها دوات جيلان. دارت الفيديو ديالي جيلان، دخلوا عندها وقولوا لها برافو. فرحت ملي المغنية ديالنا العالمية جيلان دارت الصوت ديالي في الفيديو ديالها ودارت تراند، ما شاء الله. تحية لجيلان من هذا المنبر، تحية المغنية ديالنا الغزاله، دخلوا عندها، خوله سميتها، تحية لخوله الغزالة ديالي. نهيله مرحبا بنتي. نكمل لك خالتي؟ انا حبيبتي. المهم خالتي، باش نجيك بالخلاصه، انا راجلي، المهم هو ولد، هو المراة اللي مربيه هي امه، في نفس الوقت عمته. المهم خالتي، في الاول فاش جاو يخطبوني مع بحكم حنا والديا بحرا، المهم الناس ندراوش، ما عندهمش ما خاصهمش، تقريبا قولي بحال حقرونا، بحال بزاف الحوايج. هما اللي خداوك لولدهم؟ هما اللي بغاوك؟ هما اللي بغاوني خالتي، وهما اللي جاو عندنا حتى للدار. ايوا المهم خالتي، المهم انا مني بغيت الدري غمضت عيني كاع على بزاف الحوايج، بحكم هو الدري ولد الناس وجا لاوروبا بكري. شكون اللي خلاك تغمضي عينك على بزاف الحوايج؟ هو خالتي، هو كان معايا مزيان، وحتى بالحكم ديك ال période ما بين الخطبة والعرس كان مخصصني حتى من شي حاجه، واي حاجة بغيت نوجدها للعرس صيفط ليا وكلشي. المهم خالتي، صافي، دوزنا العرس بحكم هو عائلته في برا، المهم حنا ناس دراويش، تحقروا بعد عائلتي من واحد الناحيه. انا سكت غم عيني، والديا كنطلبهم كنقول لهم سكتوا عافاكم، ديروا على وجهي وهادي، المهم داروا على وجهي وهادي. المهم خالتي، فاش رحت لعندهم صافي ولادها كلهم طلعوا لبرا، كلهم، كل اللي عنده شي غرض قداه. المهم بقيت غير انا وياها خالتي، هي المراة كبيرة وسميتو وكانت مريضه بزاف بزاف ايامات العرس. المهم خالتي، مني جلست معاها هذاك العام، يا ربي عام اللي جلست معاها في العرس في الزواج، قبل ما يطلعوا لي الوراق قابلتها خالتي من جميع النواحي، من الدوش، les couches، حاشاك، كل شيء كنهزها فوق ظهري نديها للسبيطار، الا تزاد عليها الحال تتلقاني غير انا. مهم قابلتها مقابله ديال بصح، ورغم ذلك كانت تنوض ليا هي وبنتها، تبقاو يعايروا فيا، كيبقاو يعايروا في والديا، تيطيحوا مني، تيضروني بوالديا، المهم بزاف د الحوايج. حنا جينا عندكم نهار كلشي كيكتب ليا مبروك 700 K في تيك توك، تحية كبيرة لكم. واخا نقول لكم الدريات واحد الحاجه، والله من القلب ديالي نقولها لكم، راه والله ما بقات في 700 K ولا 800 K ولا مليون ولا 2 المليون ولا 3 المليون ولا 4 المليون. انا الحمد لله حضرت مع ناس اللي عندهم 4 المليون في التيك توك، والحب ديال الناس الا كانوا كيحبوك ما بقات لا في مليون لا في جوج لا في 3 لا في 10 لا في 20. خذوها من عندي الدريات، انا حضرت مع ناس عندهم بزاف اكثر مني، triple هنا triple 70 مرة ال double ديال الناس اللي عندي انا متابعيني، وكنلقى الناس كيحبوني اكثر من دوك الناس ومعروفة اكثر من دوك الناس. راه ما بقاتش في les K، وربي شاهد عليا، كنقول لكم من القلب ديالي، حب الناس ما كيتباع ما كيتشرى. ما بقات لا في 700 K لا في 20 K لا في 10 K لا في 2 K لا في، ما بقاتش في هذا الشيء. لا حبوك الناس حبوك، والحب ديالكم ما كيتباع ما كيتشرى. وشكرا جزيلا والله يبارك فيكم على 700 K، الله يبارك فيكم. والله انا والله ما عمري طليت على 700 ولا 800 ولا 1000. راه كاينين الناس اللي دايرين بلاصتهم في تيك توك ما عندهمش حتى 60 K، ما عندهمش حتى 60 K. يعني اللي داير بلاصتو داير بلاصتو، اللي يحبوه الناس حبوه الناس. وبالعكس صحيح، تلاقيت مع ناس عندهم 4 المرات ال double ديالي وما كيعرفهم حتى شي واحد وما كيحبهم حتى شي واحد. ما بقاتش على les K، غير باش نشرحها لكم. انا شحال من وحده كتقول لك لا فلانه عندها تقدر، انا عندي على 700 K وحسن من وحده عندها 2 المليون ولا 3 المليون ولا 4 المليون. فهمتوا كيفاش؟ ما بقاتش ف les K وربي شاهد. انا خدمت مع ناس وحضرت معاهم عرفوني انا وما عرفوش وحده عندها ما عرفت شحال من K، غير انت وزهرك وصافي. شكرا جزيلا وتحية كبيرة لكم واللي كيباركوا ليا كلهم، الله يبارك فيكم. كملي يا نهيله وسمحي لي قطعتكم حيت كلشي كتب. ماشي مشكل خالتي، خذي راحتك. المهم خالتي، قلت لك فاش جلست معاها قابلتها من كل شيء، داكشي درتو في سبيل الله في وجه سيدي ربي، باش انا الا بغيت شي حاجة انا سيدي ربي يشفع ليا فيها ويسهل عليا. المهم خالتي، كنت مقابلاها بحال عندي شي bébé في الدار، نطلع البوطه من الدار الاخرى حتى الدار. كنتي معاها في دارها؟ اه خالتي، خلاني معاها راجلي بين ما طلعوا لي الوراق وهكا، قلت احسن من هضره بنادم اللهم نجلس مع عدوستي. المهم خالتي، تنطلع البوطه، نمشي الصباح بكري للسوق، انا مع 6 الصباح تنوضني نمشي للسوق نعجن. المهم كنت كلشي خالتي، العذاب داز عليا كلشي، مقابلاها بالمقارنة خالتي والو. هادشي ديما خالتي تتعاملني خايب. جات عندها بنتها، ديما كيعاملوني بالخايب، تيطيحوا مني، تيتحارشوا بيناتهم، بزاف د الحوايج خالتي. تخيلي انني نهار اللي غادي نمشي نجي فيه للطاليان تخرجوا ليا الوراق، بغيت نمشي نتصيفط مع دارنا، قالت لي ما تمشيش ياك، حيت حنا بالحكم دارنا غير حدانا، قالت لي ما تمشيش، ها داركم ديما كتشوفيهم، ديما امك كتجي عندك. قلت لها راكي عارفه انا الا مشيت راه ما غاديش نقدر نجي دغيا، راكي عارفه، خليني نمشي نشبع من والديا. مني قلتها الراجل قال لي سيري. مني مشيت خالتي وجيت، جات خالتي دارت لي حاله وقالت لي رجعي لي دهاز اللي جبت ليك، وقالت لي المهم قالت لي رجعي لي ال passeport والفيزا وبزاف د الحوايج. دورتني هي وبنتها، بقاو بنتها كتبخ وكترش كما كنقولوا، كتقول لي سكتي، وفين ما كتقول لي اعطيها، هي كتعطيك اعطيها. هي تا علاقة بيناتهم ما كتجينيش بحال الام وبنت، المهم بيا انا غير تيضادوا معايا. المهم بزاف د الحوايج وخالتي، وتيعيروا ليا والديا، تبقى تقول لي باك جيعان، امك لاش عاد تدور وتجي عندنا تشوفك، مالا موحشافك. المهم خالتي، هادشي اللي غنعاود، هادشي اللي قلت لك غير شوية من بزاف، داز عليا العذاب الكحل. تخيلي يا خالتي حتى النهار اللي كنبغي نمشي ندفع فيه الفيزا ونمشي نوقف على وراقيه، تدير ليا خالتي العصا في الرويضه وما تتخلينيش نمشي حتى تيفوت عليا ال rendez-vous، تنعاود تاني من الاول، كنبقى نطيح ونوض. وانا دارنا خالتي غير حدايا، وسكت وصبرت، ولدرجه خالتي وليت كنمشي خونا للصيدليه كنشري الدواء العصب وكنشربو خونا، كنشربو خالتي، كندير حاشاك الباستيات ديال الكينه حاشاك خالتي في الكايلوط باش ما يشوفوهم حتى شي واحد بلي انا كنشرب الدواء العصب. المهم خالتي، وهادشي كامل عارفه راجلي يلاه بادي وهادي. المهم خالتي، طلعت ليا الفيزا، بغات تجي معايا عاوتاني في الطريق هي، حيت هي كتجي لهنايا، قالت لي نمشي معاك. الناس كيقولوا لي لا ما تمشيش، خليك انت تمشي تنفس وتا هي تشوف راجل هادي شحال من. قالت لي لا غنمشي معاها، هي ما كتعرفش. تخيلي خالتي نهار اللي غادي نمشي جاو عندنا شي ناس يتصيفطوا معانا، وانا شاده الورقات ديال ال billet في يدي وانا راني قارية، وهي تنطر ليا الورقات ديال ال billet ديال الطيارة من ايدي، كتقول لي اري لهنايا، انت ما كتعرفيش تقراي، باش غتعرفيني امتى غنمشيو؟ وانا كينقزوا جيران كيقولوا لها حشومه كديري لكنتك بحال هكاك وكلشي. خالتي شافني شنو درت معاها، حيت خالتي من صحتي وعطيتها لهذيك المراة، درت معاها اللي ما داروش معاها ولادها. واقفة في نفس النقطه، تكرفتي مع عدوتك، عطيتينا فكره. خالتي ديال بصح. عطيتينا فكرة كي دايره. شنو غادي يجي من بعد؟ جيتي لاوروبا؟ من بعد جيت لاوروبا، جيت لاوروبا خالتي، ما لقيت لا دار لا والو، جلست غير عند بنتها والنسيب. كيفاش ما لقيتي لا دار لا والو؟ كي دار هو؟ ما لقيتش راجلي كاري، ما لقيتش راجلي كاري. كي دار هو تدار لك التجمع؟ داروا لي على الدار اللي ساكن فيها هما كاملين، حيت ديال ال comune ديال البلديه، دار لي عليها كلشي، جابني. مني جابني خالتي، انا صبرت، قلت نصبر مع طفلتي، جلست معاها خالتي وكل شيء، نشقى تاني نفس جات معايا خالتي حيه، قلت لك جات معايا. مني جات معايا خالتي، عاوتاني دوزت عليا العذاب قبل ما تمشي. تخيلي خالتي شرات لي بنتها جوج سراول، قالت لي علاش ديتي بنتي شرات لك جوج سراول؟ تتهز خالتي من الباليزه وتتلوح ليا في الدار ديال بنتها وتتقول لي هاد الشيء ماشي ديالك، هاد الشيء ما جيتيش من داركم، باك غير جيعان، هاد الشيء منين جيتي؟ هاد الشيء ديالي انا. فين وصلتي مع هاد الشيء؟ فهمناه دابا، شنو اللي وصلتي؟ المهم خالتي، المهم جيت عاودت لهم هاد الشيء، بنتها قطعت ليها مشات للمغرب. ملي جلست انا مع بنتها، بنتها تقلبات عاوتاني، ولات محرها فيا العيشة انا والزوج ديالي، ما بغاتناش نجلسوا معاها. المهم خالتي، انا داكشي تنبقى نقول على وجه راجلي، على وجه راجلي، على وجه راجلي. المهم بدا راجلي تيقلب على الكرا وهادي كرينا. مني كرينا خالتي طلعوا لي الوراق، ودفعت طلعوا لي الوراق. هي كانت ديما كتقول لي مني يطلعوا لك الوراق نقلب لك على خدمة. مني دابا وقفت عليها قالت لي لا ما عنديش، ما كنعرف، سيري تقيدي في l'agence. صافي هزتني وحطاتني، وراجلي ما تيخليوش يخدم، مكتفين، وحقاش يشدوا شي معاونات هنايا في الطاليان وبزاف د الحوايج. المهم خالتي، دابا انا الاختصار بهذا الشيء كامل، عاسفين عليا كاملين وما عندي حتى شي قيمه، حتى شي شخصيه. وهذا الشيء انا الصراحة انا اللي درتو نهار الاول، انا اللي ما عزيتهاش في الاول باش تعزني. ايوا دابا خالتي، مني ما بقاش راجلي شوية نقص العلاقة معاها ومع النسيب. المهم بدات تعيط ليه مو، تقول لي انت نكار الخير، وحنا درنا ليك وحنا درنا ليك، ودابا درتي عائلتك بوحدك وهادي. وانا خالتي صافي باغا نهضر على حقي، باغا نواجههم، باغا نقطع معاهم. عافاك خالتي نصحيني شي نصيحه، راني مرضت وانا باقا صغيره، يلا عندي 24. نهيله. اه. سولتيني غنجاوبك، ما تقاطعينيش كاع نهائيا. ما نقاطعكش خالتي. انتي فاش كنتي مع عكوزتك وكتهزيها وديري لها les couches وتديها وتجيبيها وداكشي وهادشي، درتي كلشي هادشي على راجلك، وكان عندك الغرض بانك غتقطعي البحر وتمشي لاوروبا، من حقك، حتى واحد ما غيعيب عليك. صبرتي فوق الصبر وصبرتي لي حتى واحد ما يقدر يصبر قدك، وجيتي وسكنك عند اختو وبقى حاني راسو تاني وعذباتك اختو وعذباتك امو وتكرفسوا عليك. دابا ملي هو كرا، نوضي خدمي وتعاوني مع راجلك ونساي عليك. ماشي لا خالتي بغيت نرد ليهم، ما تردي لهم، يردوا لك منهم لخوهم ومنها لولدها. انت دارك معززه مكرمه، نساي عليا البشر، bloque. ماشي ضروري خصنا نتعاطاو وخصنا نعيطوا ليهم ونقولوا ليهم. صافي، انت صبرتي. ولكن خالتي راه دابا بغيت نقاطعك، سمحي لي، دابا هي غنجي عندي في هاد قلتي انا دابا الايامات. كنجاوبك، راه قلتي لي كلشي. قلت لك دابا هي غتجي عندي في هاد الايامات وغادي تقول لولدها علاش قطعتي مع اختك الهضرة وعلاش قطعتي مع راجل اختك الهضره. نهيله، نهيله، راه المشكل ماشي في العجوزه، راه المشكل في راجلك. بصح. راجلك خصو يعرف يدير الحدود. الراجل اللي ما يعرفش يدير الحدود ما بين مرته وامه ماشي راجل. شوف امي، جيتي امي ياك، انا خوتي عندهم الشخصيه، ما تقدرش امي الله يرحمها تبقى تشد مرت خويا وتكرفس، يدور فيها خويا يقول لها امي الله يرحم لك الوالدين، اجي عندي مرحبا، بينك وبين مرتي الثقه. الراجل اللي ما يعرفش يدير الفرق ما بين امه ومرته ماشي راجل. جاية مرحبا بها دار ولدها، ولكن في حدود المعقول. يقول لها امي راه مرتي خدامه وكتعاون معايا، راه هي اللي كتعطي النص ديال الدار، احترمي مرتي عافاك. اما جاية تكرفسو منو لولدها، منها لولدها، حاجة وحده، الا جات تدخلك هي في المعمعة ولا الدور عندك اعطيها ومن حقك. الا ما كتدخلني احترمت خالتي بزاف. نهيله جاوبتك، الا جات قلت لك خالتي كتدخلني بزاف في المشاكل وكتبقى تعاير فيا وكديرني زعما انا اللي قلبتو عليهم. نهيله، المشكل ماشي في عجوزتك، المشكل في راجلك. هو عنده شخصية ضعيفه، يحترم مرت امه، يحترمها، البر بالوالدين واجب، ولكن باش تجي المحل تكرفس عليا لا. ولكن انت اللي خصك تخرجي عينك وتهضري، قولي شوف الشريف، جات امك مرحبا والف مرحبا، ولكن جاية لداري تحترمني في داري، ومن حقك يا بنتي تحترمك في دارك، لانك صبرتي وصبرتي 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 وهما بقاو كيطلعوا وبقاو كيطلعوا. باغا تجي عندك باش ترجع الايام ديال المغرب اللي كانت كتكرفس عليك. بصح خالتي كلشي عندك فيه الحق. هذا هو الجواب بنتي. الله يرحم لك الوالدين خالتي، هذا هو شكرا الجواب. بزاف. قول له شوف جاية امك مرحبا بها، تجبدني تعطيني نعطيها، تعطيني نعطيها، صافي نيشان. صافي خالتي، شكرا بزاف، لا خليك صحيحتك. امينه نهيله، كاين شي مرة شي وحدين لا درتها بحال امي ودرت ليها les couches. انا واقعيه، كتسمعوا الراجل في اوروبا كتصبروا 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 حتى كتمرضوا، لان انا مأكده وكان داك الراجل غير في الدرب ديالكم كيبيع جافيل ولا كيبيع النعناع، وتحية الناس ديال جافيل والنعناع والقزبور، ولا كيبيع الحارة حدا الدار، راه ما غتهزيش مو فوق ظهرك وديري لها les couches وتقطع لك حوايجك وتحيد لك الذهب وتبقاي معاها. impossible. واخا تكوني تبغي تقولي لي لا انا ظريفة بزاف، لا non ما كايناش انا ظريفة بزاف وانا قعدت معاها، هو اللي obligé عليك تقعدي معاها. وباش الراجل يطلعك اللي قال لك كنتي كتقولي ليه كنكونوا واقعيين. كنتي صابره على الخارج، انت جيتي للخارج، تجي عندك العجوزة مرحبا والف مرحبا، باش تجي تنوضي لي الرعب في داري ما ندويش معاها، ندوي معاه هو. الشريف سمع شنو كتقول لي امك. راه انا راه دوزت ودوزت ودوزت ودوزت، ماشي دابا انا خدامه يدي يدك ومعاونه وهزه معاك الحمل وتجي امك تكافس عليا في محالي. Non، يعني هو اللي خصو يعرف يحبس هادشي. امي عافاك جيتي، مرحبا بك، مرتي راه حامله، هي هذه خصها دير راسها دابا حامله. سمعيني الا كنتي كتسمعيني يا نهيله، قولي لي انا حامله وكنتسنى غير عظامي، كنتسنى غير عظامي، رانا حامله. حتى هو قول ليها له، قول له رانا حامله، صافي دير راسك حامله ومسخسخه تمشي عند بنتها. نسرين مرحبا بك بنتي. السلام عليكم خالتي. عليكم السلام بنتي الغزاله. خالتي، انا عندي واحد المشكله مع الزوج ديالي. انا تقريبا نقول لك شي عامين ونص هادي باش مزوجين. كتسمعني؟ وراه ما غاديش نقاطعك، قلتي يلا عامين ونص مجوجين. اييه، وعندي مع المشاكل بزاف، وملي كتجي نتناقش معاه كيف ما قالت واحد الاخت بحال ما تيعطيكش داك الوقت انه يسمعك، يقولك بديتي تاني المشاكل عاوتاني صافي، كنخلي داك الشيء في القلب ديالي ما تنخرجوش، وهذا الشيء صراحه ولا تيمرضني بزاف صحتي. ومؤخرا عاوتاني وليت تندخل بزاف الانستغرام وداك التخربيق ديال التيك توك، وكنشوف عنده البنات بنات بنات بلعه ديال البنات، وما تنواجهوش، ما تنقول حتى شي حاجه، ولكن انا الداخل ديالي داكشي كيضرني بزاف. وعاوتاني مؤخرا شفت شي هو عنده تقريبا خالته بحكم الخدمه ديالو عنده 3 ديال التليفونات، وداك النهار كان مشى خدام وخلى التليفون واحد في الدار نساه، كان مشى يلبس الصباط وقيله ونساه حدا الباب، خلاه تما. وكنسمع من صاخص التليفون تنتن في التيك توك، في سميتو في الفيسبوك. صافي هو ملي جا انا قلت له عافاك خلي لي التليفون ديالك، راه هو اللي جابك من المغرب ولا كنتي déjà هنا؟ لا، بجوج بينا كنا هنايا. اييه. صافي ملي جا قلت له عافاك خلي لي التليفون ديالك راه ديالي مديشارجي لي، بغيت نعمل شي حاجه في يوتيوب. صافي عطاه ليه، هو ما تيحيدوليش. قاعده ولا خدامه؟ ملي انا دخلت لا ما بغاش يخليني نخدم. اييه. ملي جا خالتو دخلت للتليفون كنشوف دوك الميساجات كاملين اللي كنت كنسمع، كنقول انا غنشوف بلا ما نسولو. لقيت اخر message هادي شي سيمانه، كاع داكشي ديال اليوم تمسح، مع من الله اعلم. كنقول في مخي كو كان شي صاحبو ما غاديش يمسحهم اولا. نسرين اخالتي، كديري الفعايل ديال شي وحده يلاه هو البارح طلع راجلها من المغرب. عا باش نشرح لك، راه انت لقاك هنا ولقى عندك افكارك يحترمها وانت تحترمي افكاره. بنتي ليا بحال جوجاتك موليك ولا لمك ليه، ولا بحال ما تزوجتوش عن حب وكتعرفوا بعضياتكم. لا لا، حنايا تعرفنا وتزوجنا حنا عن حب، ماشي مؤخرا. نقول لك كلشي تبدل، ما بقاش بحال الاول، ما بقاش بزاف د الحوايج. كنقول الجواج ماشي هو، سمعيني يا بنتي، الجواج ماشي هو التصاحيب، فهمتيني يا نسرين؟ ها انت غا كتفقسي وما كديري حتى شي ردود افعال. ملي انا نعود نقلب التليفون ونشوفو راه ماسح، ما عندك حتى شي دليل، غتبقاي عايشه في الشك. ولدتي معاه ولا باقا؟ لا خالتي مازال. ايوا ها انت راه بان لك كلشي دابا. هو راه باغي، هو كيقول لي صافي فوتي تبارك الله راه عامين وشي حاجه، كيقول لي بغيت، انا كنقول له شويه مازال نسينو. نسرين اخالتي، واش تقولي مازال ولا باقي ما عطاكش الله؟ لا انا كناخد الدواء. انا غير نقول لك يا نسرين، ياك بان لك دابا كي داير هو قري من دابا، ماشي انا حامله دابا وراه عند با، هادشي ما يمكنش. هو صراحة إلا جيت نقول هو راه ولد الناس وكل شيء فيه، هو ما كيخليني مخصوصة من والو. جوج حوايج أنا عندي فيهم مشكلة، ملي كيطرا شي مشكل ما تيبغيش نتناقشوا فيه ونحلوه. وثاني حاجة هادشي اللي كنقول لك البنات ولا البلعة البنات كنشوف ومؤخرا ولا بحال تيتهرب ما تيبغيش يهضر. أنا ما كنبغيش نحكر بزاف. نسرين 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 نسرين، ال défaut اللي فيكم ما كتحكروش دابا حتى كتحملوا. الاغلبيه ديال البنات اللي كيطلعوا عندي انا حامله وهي ماما حدايا راه كتسمعك، انا راه عند ماما، ماشي ما كتحكريش، باغا تبقاي مجوجه. فوقاش كتهضروا حتى كتحملوا وكيجيو الضحايا من موراكم. الا عندك شي حاجة باقا ما والداش دابا قوليها. الا قلتي لا انا عاجبني الحال، وراه غيبقى عاجبك الحال ديما. عندك واحد النهار تطلعي وتقولي لا ودابا انا على ولد ولدي انا صابره، راكي صابره على ولدك دابا. انا كنكره المراة اللي كتطلع وكتقول لك لا انا غير ولدت صافي، بانوا لي فيه بزاف الحوايج، كلشي بان لك دابا. عندك غدا ولا بعدو طلعي عندي رانا حامله ورانا عند ربها، هادشي زاد فيه، راه دابا زاد فيه. انا ما كنحملش اللي كطلع عندي حامله وتقول لك لا كنت كنشوف ولكن كنت كنقول غنحمل غيتبدل. راه اللي شتي دابا هو اللي كاين. متفقه معايا ولا لا؟ متفقه معاك. دابا انا علاش طلعت معاك؟ بلاتي نجاوبك. لا جاوبتك غادي نهبطك. بان لك كلشي دابا، ودابا خذي القرار واش غتولدي معاه ولا لا. يلا نهيله نسرين شكرا جزيلا. خالتي ما قلت لكش المشكلة الكبيرة انه انا لقيت مؤخرا لقيت عنده واحد التصويره هو وواحد بنت، وباقا ما قتلو والو، وهي التصويره كتبان ماشي ديال دابا. نسرين ولكن انت شتي بزاف د الحوايج قلتي لي ودرتي راسك ما كتشوفيش. عندك يجي واحد النهار وطالبي بلاتي، عندك يجي واحد النهار وطالبي بحقوقك. حيت هذاك الشيء غادي وكيزيد. ياك شتي كلشي. انا normalement باقا ما والده ونقول له الشريف شكون هادي، من حقي نواجه. انت ما باغا لا تواجهي لا والو. باش نقول لك الفرق، ما تبقاوش تقولوا لا خالتي والده معاه جوج كي غندير ليهم، راكي ما والداش وما باغاش تواجهي. اذا انت اعلنتي انك ليس عندك اي مشكل في هذا الشيء، راه اعلنتي حدا الناس بان ما عندكش المشكل. لقيتيه كيشاطي، لقيتيه ماسح les messages، لقيتيه كيشاطي مع وحده، عندك يجي واحد النهار طالبي بحقوقك. عندك يجي شي نهار خالتي كتشوفي انه عندي الحق الا طلبت الطلاق ولا شي حاجة. لا ماشي لدرجة الطلاق، حنا ما علاش تطلبي الطلاق، وانما تبيني له بان سمح لي الشريف وندير راسي كنهز الماليطه ديالي، انا هادشي ما قابلاش عليه. نصور مع واحد خيتي في وضعية حرجه، داير كتشاطي كتفعل كترك، نواجهو. ما ربما هو يقول لك شريفه انا داير بحال هكا، دابا هذيك اللي في التصوير انا كيقول لي بحال اختي، يعني déjà انا عارفه انه كاين contact بيناتهم، mais كيقول لي ما بقيناش تنهضروا. لا ما كايناش بحال اختي، ما كايناش بحال اختي. انت راه الا كنتي مرضعه مع شي دري وامك مرضعاه وتصوري معاه يقول لك ما تصوريش معاه، تقولي له راه خويا مرضعاه امي يقول لك لا، ما كايناش بحال اختي. انا نصيحة اللي نعطيها قبل ما نهبط، كان يسري راشتك ما ساخياش، هادشي كله لقيتيه من دابا يا تواجهيه وتبقاي معاه، ما انا ما بغيتكش تتحملي عاد تخرجي، لان الضحايا ولاو بزاف. انا ما بغيتش نواجهو حيت كنقول نهار نواجهو صافي غنساليوها. هو شنو تسنيتي تحملي عاد، تسنيتي تحملي عاد تواجهي، ماشي ما بغيتيش تواجهي، قلتي انا ما والداش، ما الا مشيت لدارنا راه ما غيتبعنيش، حيت الراجل كيتبع المراة الا كانوا الاولاد، ما كانوش الاولاد ما كيعقلش عليها. شكرا جزيلا نسرين اللي في راس الجمل في راس الجماله. شنو كيديروا دابا هاد البنات اليوم هادو؟ شنو كيديروا؟ كتقول لك ما نواجهش، انا ما والداش، ويقدر يقول لي هادشي اللي كاين لا عجبك الحال ما عجبكش الحال سيري لداركم. يعني شنو كتولي دير؟ كتقول لك لا وتنحمل. ملي كتحمل كتقول وانا غادا عند ربا، الراجل كيبدا يخاف، اويلي محكمة الاسرة، اويلي خصني نخدم لها على ولدها نعطيه 400 اورو للشهر، اللهم ردها. هادشي اللي كتسناه هي. اما تقولي لي لا ما باغاش نواجهو، لا علاش ما نواجهوش؟ ما كاين لا احمد لا محمد بيني وبينه، ما والداش. الا ما واجهتش دابا وانا ما والداش وخفيفة، فوقاش غنواجه؟ ملي نحمل. الاغلبية ديال العيالات حتى كتحمل ولا تولد عاد كتمشي غضبانه لدارهم، لان الراجل كيدور واخا ما يرضاش بوالديه كيمشي على اساس وامي راه دايني على ولدي انا كاع ما نعقل عليها. اما الا ما كانتش والده ما كيتبعهاش. وهاد السياسة انا ما كتعجبنيش. بالصحة خالتو، الله يعطيك الصحة، تستاهلي الجنة بنتي. خالتي ما خليناكش، ما عرفتش ما خليتي تينيش نكمل ليك ديك النهار، ما عقلتش انا كاين لي. مرحبا بكم الدريات، ايوا تمتعي ربي يحفظك. خالتو بغيت نفرح راجلي، ندير ليه الليلة حمراء باش تنصحيني، عطيني افكار. انا اختي ما مولفاش بالليالي الحمراء، اويلي غيقول لك هادي باترونه، ما كنعرفش اختي انا بحال الليالي الحمراء. ويلي خالتي بغيت ندير راجلي ليلة حمراء نفعيني. انا اختي حنايا كنا مشينا في الضوء، حنا ما كنعرفوش الليالي الحمراء. انا جيتكم طفراه. انا ما نقدرش نساعدك في الليالي الحمراء، انا الليالي البيضاء اجي نفعك. الليالي البيضاء هما هادو اللي كنفعكم بهم، الحمراء اختي ما كنكونش حاضره انا. ويلي خالتي نفعيني عافاك في الليالي الحمراء، ما كنعرفهمش اللي. بعدا لي نقول لك واحد الكلمة باش تفهميها، شحال من مرة ما فاهماهاش. دابا شحال من مرة كتشوف راجلها مشى، كتنوض كتجتهد، كيصحاب ليها زعما شعلات الشماع ودارت زعما الاغاني غيبقى راجلها معاها. خصك تعرفي بان علميا الراجل ملي كيجي ياخذك كيجتهد بزاف، يعني كيولي تقريبا رجل مثالي. ملي كيبين لك بانه راجل ونص واب لولادك، ما يقدرش يدير معاك الليالي الحمراء، يديرهم في اي بلاصة الا معاك انت، واخا تجي ديريهم معاه هو ما كيبغي. صاكا عبد الله يكبر بك ولدي، جمعهم تيجي moustache المش، لا يجي ليا moustache المش الليلة. الراجل اقسم بالله اللي والده معاه الاولاد، واخا تبغي تجتهدي وتبغي تقصري معاه وتبغي تقعدي معاه وديري الليالي الحمراء، ما كيبغيش. هو كيبغي يدير الليالي الحمراء في شي بلاصة اللي يتخلى على الشخصية ديالو وعلى العموديه ديالو وعلى الباشويه ديالو، حيت هو ملي كيجي ياخذك كيبين لك احسن ما فيه، وكيبين لك بانه الزوج المثالي والرجل المثالي والاب المثالي. ما يقدرش يدير معاك الليالي الحمراء ويتجاوز معاك الخط الاحمر. هو الراجل كتكون فيه الغريزة لداخل، كيبغي يدير اللي بغى فوقت ما بغى، وحتى هو يتبهدل ويتخلى على الكرامة ديالو بعض المرات. ما كيبغيش ديما غادي في الصراط المستقيم معاك انت كزوجته، الزوجة ديالو كيبقى غادي معاك في الصراط المستقيم. اذا اش كيدير هو؟ كيبغي يخرج من داك الشيء ديال نيشان الرجل المثالي، كيعيا بالتعربيت بالتمثيل، كيبغي يكون هو، ومع شي وحده طابق كيحس بانه هو. هذا هو ال problème اللي كيوقع. اما انت راه ما مقصرة في حتى شي حاجة، انت واخا تجي ديري له داكشي اللي غاديرو شي وحده اخرى ما يعجبوش الحال وما غيبغيش، يقول لك الا معاك انت، مع اي انسانه في الارض الا انت. انت اختاريتك زوجه وامه ولادي، بقاي امه ولادي، ربيهم ما تعلميهمش الميوعه. حيت وحده عيطات ليا في الخاص قالت لي بغيت نميع مع راجلي، قال لها ما يمكنش، انا اختاريتك مربيه ومؤدبه باش تربي ليا الاولاد اللي هما ولادها. قال لها الميوعه لا. قالت لك هذاك الشيء اللي شفتو انا باغية في التليفون مع وحده اخرى بغيت نديرو انا. قال لي ممنوع، انا نخاف على ولادي منك، انا ما بغيتكش تميعي، انا الميوعه نمشي ليها برجلي في الزناقي، انت يا ربي ليا ولادي احسن تربيه وعلميهم الصلاة في الوقت وعلميهم داكشي زوين، اما انا الميوعه ما تميعيش معايا انا. قالت ما بغاش يميع معايا، عيات ما تخليه يميع ما بغاش. قال لها لا، قال انا خديتك مربيه باش تربي ليا ولادي، الميوعه نمشي ليها جهة اخرى انت لا. والله العظيم قال الميوعه نمشي ليها برجلي انت ما تميعيش، ما بغاهاش تميع. اقسم بالله قالت يا خالتي بغيت هذاك الشيء اللي دايرو في التليفون مع وحده اخرى بغيت نديرو معاه. قال لي لا انت لا، انت امت ولادي، ربي ليا ولادي احسن تربيه، انا ملي الميوعه راه كنعرفها فين كاينه. ما عرفتش شنو كيمشيو للميوعه، ما عرفتش. خالتي نعستي بزاف؟ بالعكس نعست شوية، جيت وصلت المحالي ما عاد جابتني، جاي يجيبني الشاف سيمو، قلت له بلا ما تجيبني، سعاد النقافه تجيبني، جات من الميريا جابتني سعاد النقافه مسكينه تال داري، تحية لها من هذا المنبر الشاف سعاد، جابتني مسكينه تال داري، مشات كنلقى جوج الليل، هو جوج الليل دخلي دوشي نوضي الدريه بنتي، قالت لك ماما، قالت لك لقيتها فايقه، قالت لي ماما جاني الجوع، نط على سعدي ووعدي، قطعت البطاطا وقليت لها فلفله وقليت لها بطاطا وقليت لها كلشي، دراتها كرشه، قالت لك مولفه بالخمناسي وما مولفاش تاكل القليبي. قلت لها اختي هذه هي الماكلة اللي عندي، قلت لها دابا ملي جيتي لدار انا كنقول لهم دار باكم باش ما يمرضوش ليا، واخا ما عمر باهم سكن فيها الله يرحمه. دابا قلت لها ملي جيتي لدار باك سيري تقداي مقديتك ديال الخمناسيو ديال هذاك ديال la salle. اما انا اختي كناكل هذا الشيء بالليل، صبحات كتقيا ومريضه، قالت لي ماما درتي لي القلي، انا مده ما كليتش القلي، كدير غير داكشي plancha. قلت لها هادشي اللي كاين هنايا، فاش جيتي دابا سيري راه ليد الميركادونا تقداي راسك داكشي ديال الخيمناسيون، انا ما كنعرفش هداكشي ديال ال sport، انا عطيني على المرقص دي على الكوكوط. شحال والده خالتي؟ والده جوج بنتي، حسامينو وتاتيمانو. ما مشيتيش الحفلة؟ مشيتي اللي راه ما شتيش راسي دارني. انا ما كيجيش معايا الصهير. شتي انا فاش كنجي من الصهير 3 ايام وانا بحال الحمقى، بحال كنحلم في داري، ما كنعرف لا المقله فين كاينه لا المقراش فين كاين. اتاي حبوب تلفت عليه، جيت نعمر اتاي في الصباح، ما كيجيش معايا الصهير، ما كيجيش معايا الصهير. سهرت نعست مع هذا 3:30 ديال الصباح. ويلي دابا خسر ليا البارح واليوم وغيخسر ليا حتى غدا. ما كان يجيش معايا الصهير، فاش كنسهر كنمرض 3 ايام. دابا انا بحال مرفوعة، بحال ما عارفاش راسي من مدينة، صحابني واقيلا راه في شي دولة ولا ما نعرف، حيت كنسهر في الدول. دابا ملي سهرت غا قدامي هنايا صحابني مسافرة، نط الصباح صحابني تبعني الطيارة، ساعة قلت لا راه سهرت غا حدا دارك. ما كيجيش معايا الصهير اقسم بالله. اول مرة كنخرج تقريبا على حدا داري، تلفت صحابني تبعني شي طيارة، ساعة قلت الله ما تبعني حتى شي طيارة، رانا سهره غا حدا داري. طلعيني يا خالتي، مرحبا بك بنتي. نعمه كتبيها لي عاود. خالتو te quiero yo también. شنو سميت بنتها؟ على بنتي انا زعما تاتي مانو، فاطمة الزهراء كنقولها تاتي مانو. ممكن تطلعيني عافاك؟ مرحبا. حيت حنا الشلوح كنقولوا محمدينو، تاتي مانو، حسن، عمرينو. حنا كندلعوها في السميات. تفوتي السميات ما كاين لا دلع لا والو، كاين على القريص بالبانس. رضوان قالك je suis à ازرو. وانا فين كنعرفك رضوان باش نعرفك فين كاين؟ ما عرفتك واش ولد ازرو ولا مشيتي لازرو. شكون هاد رضوان؟ ما عرفتكش ولدي والله ما عرفتك. قالك je suis à ازرو، مشيتي مسافر ساكن تما، ما عرفتكش ولدي والله ما عرفتك. واش انتي شلحه؟ مازي خايقيخ. سلام خالتي. سلام الغزالة ديالي. نتمنى تكوني بخير وعلى خير. الحمد لله. انا ملي ما كنكونش بخير ما كنحلش ال live. داكشي اللي كاين خالتي. انا المشكل اللي عندي بغيت نعاود لك باللي كان وقع لي جوج المرات اجهاض. وفي التالي ملي مشيت عند الطبيبة قالت لي باللي عندك تكيس مبايض، ولا بحال كيجيني اليأس باللي كيجوني شي افكار خايبة في راسي، كنقول باللي يقدر ما غاديش نبرا، وخصوصا انني وليت كندير ريجيم وخديت الدوايات وكل شيء، ولكن ديما كيجوني دوك الافكار السلبية وما عرفتش. ولا دابا كيجيني كنعيش واحد الحالة بحال زعما بحال الاكتئاب، بحال هادشي. بحال كتخافي كتقولي عندك ندير هادشي كله في الاخر ما نولدش. اييه خالتي، وهادشي ولا كيسمع بزاف ديال الحاجات. سمعي اللي سمعي، النفسية كتلعب دور مهم في العلاج. يا تسمعي الله يسر لها لا يديرها فيك cancer، يا تسمعي فيك فشل كلاوي، يا النفسية كتلعب دور مهم. لهذا كوني positive، ما تكونيش négative، غتخرجي على راسك وتبعي الدواء. انا كنعرف الناس داروا الاجهاض 4 المرات و5، وملي مشاو لقاو فيهم تكيس المبيض، خداو الدواء ديالهم وبراو عادي، وراه والدين 3 4. الله يسهل عليك الغزالة ديالي. شكرا خالتي، شكرا بزاف. تكيس المبيض عادي، كتاخدي الدواء ديالك. قال لك الله تعالى تداووا فان من خلق الداء خلق الدواء. ما عمر نقول لا انا كنخاف، انا بالعكس انا كنلعب على 0% في حياتي، 0.001 كنلعب عليها انا، وخرجتني شحال من مرة 0.01 خرجتني في حياتي اقسم بالله. عمرك تقولي non c'est pas possible، بالعكس tout est possible ويمكن لينا وكل شيء نديروه. Non non non، ما عمرك تقولي impossible، jamais de la vie. بالعكس اي حاجة لعبي على 0.0. السلام عليكم يا بنتي. بلاتي مشي فيك ال réseau. صوتيني صوتيني. الو الو، بحال معيطه بالجميل. الو انا راه من غرناطة حداك. نعم غرناطة تقولي hola حيت الجاره ديالك. جارتي تصرتي عليا. لا لا اختي جارتي قولي لي السلام عليكم، ما تقوليش لي hola. طلعت على حساب. حسب، انا العكس ديال ديك البنية اللي يلاه طلعت. ما عقلناش عليها. أنا جيبي مشيت على عملت- ما أنا عقلناش بغيت عليها. نطلب. بنتي ما عقلناش على شكون طلع. هضري لي عليك. وقردي قردي ودوي، هضري لنا قلت عليك. لك زمان القصة ديالي في نفس ديالها، يعني انا بالعكس، انا يعني انا ما باغاش الاولاد، انا مشيت نعمل، بغيت نعمل العملية على ما نولدش، ما عمري ما نولد. وشنو وما زعما بغاوش، قالوا لي السن ديالي ما سامحليش. وشنو زعما باغا تغددي؟ رانا صغيرة وكنولد، ماشي نفس، ما عندكمش نفس، ما عندها علاقه. انا بالعكس ديالها، مشيت عند الطبيب وقلت له ما بغيتش نولد. شنو باغا تغدديها زعما؟ وحده قالت لك انا مريضه بتكيس المبيض، وحده قالت لك انا يا بحالها، انا الضد ديالها، ما باغاش نولد ومشيت عند الطبيب وقلت له دير العملية باش ما نولدش. زعما راه شحال شاطوا عليا وبغيت نحبسهم. الله يعطيها حتى هي بنتي، الله يعطيها يا اللي، الله يعطيها مسكينه، الله يرزقها يا ربي، يرزقها يا ربي، امين. مروكينو بيروها، بقى تضحك نتايا، عاد je peux monter. ها الله رضوان اللي قالك في زاكورا بغا يمونطي، قالك زاكورا، رضوان اللي في زاكورا قالك je veux monter. كيهضروا ليا بالفرنسي وانا الاخرى في التيك توك. السلام عليكم. كيهضروا ليا بالفرنسي وانا الاخرى في التيك توك. عندك صداع رضوان؟ عنده الصداع، كيهضروا ليا بالفرنسي. خديجة ام البنين، انا كنكبس لك، كبسي يا حبيبه كبسي. خالتي حتى انا بغيت ندوي. كيفاش بغيتي تدوي؟ عندك مشكل زعما؟ خالتي سماني انت تبقاي حاضياني. لا اللي تبقى ديال الغرض، راهما كيصوروا راسهم في البيسينات كيتشلبطوا وانت حضايني سمانيتي دايرة بحال دوك الرجالة اللي كيقردوا في القنت في القهوه. فلانه غلاضت، فلانه هزات الصحه، فلانه قضات. بقاي حاضياني، بقاي حاضياني، كيسحبك la mode. خالتي كنبغيك بزاف، ربي يحفظك يا بنتي. لالياتك كيتشلطوا في الماء وانت حاضياني سمانيتي، وانا راه عمرك كبيرة واخا نسمان. حضي راسك انت. طلعيني مرحبا، طلعيني يا خالتي ما حلمت. الو. خالتي طلعيني ما حدي زعما. الصوت خالتي طلعيني ما حدي زعمت، وراه خفت نطلعك وتفشلي، عا نطلعك تشوفيني تفشلي. هادشي ولا بزاف. خالتي تا انا راه زعمت. اش طرا لكم اليوم كلكم زعم؟ خالتي والله تا انا زعمت، طلعيني. السلام عليكم لولو. ولولو لولو. الو خالتي، لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. كنت طلعيني ما حدي زعمت. حتى انا راني غير زعمت، عمرني في حياتي ما طلعت شي live. قالت لك وحده اخرى والله خالتي تا انا زعمت، غير طلعيني رانا زعمه اليوم. حتى انا غير زعمه. قالت لي ديها زعيم ولا مرضي الوالدين. يلا بداي. خالتي كتسمعيني؟ كنسمع كاين لي. اول حاجة انا كنحماق عليك. ثاني حاجة، انا صراحة ما عنديش هو شي مشكل اللي هو كبير، sauf que انا يلاه هادي عام باش تزوجت. وجيت واحد البلاد اللي هي بعيدة بعيدة على المغرب. والحمد لله مرتاحة في داري مع راجلي، الحمد لله كلشي مزيان، sauf que انني كنعاني من الغربة. واش هادشي عادي زعما في اول سنوات الزواج ولا لازم؟ هي راه عادي وفوق عادي، راه انت اصلا قلتي الحمد لله مرتاحة مع راجلي. راه كاينه اللي جات ما لقات لا راجلها لا والو، لقينا عرسنا بوحديتنا. انتم راه فرحاتكم جيتوا مع الرجال، ما تدويش لي على الغربة، حنا راه جينا بوحدنا. ولكن خالتي بعيدة بزاف على فين ساكنين والدي، زعما بعيدة. ومالك اختي ما رحتيش بني ملال؟ لا، ما بغيتش. بعيدة فين ساكنين والديا، هي راه كانت كتموت على اوروبا، دارت راسها قنعات. لا ماشي اوروبا، والله ما عمري حلمت انني نتزوج برا، بالعكس. وانت تزوجتي ومرتاحه اختي، انت راه جاية مع راجل، حنا راه جينا عا بوحدنا بلا رجال. اش غنقولوا حنايا؟ انا عندي اختي انت كاع ما عندي راه ما غربه ما والو، الغربة هي بوحدك بلا راجل. انت جاية مع راجل قدو قداش فيه 2 متر، والغربة فين هي هاد الغربة اللي كتهضري عليها؟ ولكن خالتي كنبقى نبكي بزاف ملي كنتوحش والديا. الفشوش الفشوش، علاش شرحتي؟ كيفاش علاش شرحت؟ شحال كانت عندك من عام اللي جابك الراجل؟ 27. ايوا حبيبتي، راك تبقى غادا ل 30، اش من غتبكي على والديك؟ سيري فرخي، لا عينك تفرخي، ديري ولادك تحت راجلك. دعي ما معايا قنعتيش. خالتي عافاك. باياش ندعي معاك؟ يا ربي رزقني وليدات ورزقني الثبات في داري. يلا جيتي عام، يا راكي مثبته، راكي مثبتة ومحصنه من اللي مقرده. يلا جيتي، يلا جيتي، غير تنفسي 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 شويه. عافاك يرزقني الثبات ويرزقني. خديتي الراجل جابك الغربه، غير بحاجة بحاجه. لا، حيت زعما culture différente ومجتمع يعني بعيد على المجتمع ديالنا. لا لا. ماشي حنا نفس كنتفاهموا الافكار. مع كلشي حنايا، غير يقطعونا البحر حنا كنتفاهموا مع كلشي. حنا الشينوا مشينا عندهم. والله لا. كنتفاهموا مع كلشي، كوني هانيه. شمن لغة هو وش من مجتمع وش من ثقافه؟ منين هو؟ المجتمع العربي، ما بغيتش نحدد باش ما نتعرفش. كون كان اماراتي وكان حدداتو، دابا هذا راه شي واحد هو غير بحال داك الشيء، غير سكتي، بحال داك الشيء، بلا ما تزايد عليا بالمعيور. لا لو ها بحال داك الشيء. اه. من هذوك اللي داو الكاس وخدينا حنا. اييه. ربي ما سيري سيري، راكي مولفه مولفه، ما تخافيش. ملي مشيتي مع هذاك الادغال، بلا ما تقولي توحشت امي. ملي كيكون اماراتي كتقول لك خالتي من الخليج من الخليج، ملي كيكون شي عزي مسكينه كتقول لك هيا هيا من هذوك هوك من هذوك هوك، بحال هكاك خالتي من هذوك هوك من هذوك هوك، ما كترضى تقول منين. قلعناها هي اللي قلعناه. ام محمد. عليكم. عليكم السلام. بس عليك بخير؟ لا بس الحمد لله، جبدي صوتك شويه. انت كتسمعيني دابا مزيان؟ اه دابا آه. انت عافاك، انا عندي واحد المشكل، ديما كنتفرج في ال live ديالك. المهم هذا راه ماشي ال compte ديالي officiel. ماشي ضروري تقولي، احنا ما عقناش بك، غير هضري عادي. بغيت غير نشارك معك واحد المشكل عندي. دابا انا مزوجه عامين وانا مزوجه وعندي مشكل مع الزوج ديالي، ما كنتفاهمش انا وياه. بلاتي عافاك نجاوب هذا. خالتي عافاك، انا بغيت شي بنت الناس على يديك نتزوج بيها. انا ولدي وما نعطيش عليه الصفة ديالي، انا ما كنثق حتى شي واحد. انا بنتي هي حدايا وما نضمنهاش ليك، انا ما نضمن حتى شي واحد. انا كنت باقا صغيرة وشفت شي خلط شي بشي وباقي الان تيقولوا لا سماحه. لا لا حنين، انا ما كنجوجش، انا ما دايرة هذاك ديال الزواج، ما دايرة والو. انا ما نضمن لك اولدي، راسي ما نضمنوش، انا ما كنضمنش. الزواج فيه المشاكل، سير جيبها على دراعك. امي نصيحة كنقول لك، سير جيبها على دراعك. خالتي انا كنثق فيك، جيبها لي على يدك. لا لا حنيني، انا ما نثق فيا ما نثق فيك. شتي انا بنتي اقسم بالله وتكون صاحبتي تقول لي بغيت بنتك، نقول لها منك ليها. الا الزواج ما تدخلوش فيه، نصيحة كنعطيها لكم. انا ولدي ما ندخلش فيه، الا جابها نمشي معاه ونحني راسي، ندير راسي فيا الدرسه ونمشي نحضر ونجيب حالاتي المحالي. الزواج صعيب وفيه اموت فيه التقلد، ما ندخل ولدي فيك. الله يسهل عليك، سير جيبها على دراعك امي. انا بدا يا ام محمد، انا معاك اللي انت قلت لك عندي مشكل، دابا انا مجوجه عامين وانا والزوج ديالي ما كنتفاهموش. دابا عندي مشكل معاه انه فاش كنتخاصموا بحال كنحس بيه كيسممني، كيدير لي واحد السم اللي ما كيشاركش ما يتناقش معاك المشكل ما حتى حاجة. وانا المشكلة ديالي انه انا كنفاعل، انا كنبدا نغوت باش ما كيديهاش فيا، كنبدا نغوت. لا خصني نهضروا نناقشوا داك المشكل اللي كاين، هو كاع ما كيتسوق ليا، يمشي ينعس يمشي يخرج ما يتسوقش ليا، وانا كيجيني داك الشيء سم اللي كيدير ليا. وفاش كنجي نشوف كيحسسني بحال انا اللي خايبة، كيحسسني انا اللي خايبة، انا اللي ما مزياناش. كنقول شو راه هو راه calme، انا اللي كنغوت. بغيت شي حاجة نديرها لراسي باش ما نبقاش بحال هكا. شي نصيحة من عندك. مع الوقت غتولي بحالو، لان une fois كتكوني انت مجهده واي حاجة شتيها كتقول له اجي نهضروا عليها. كاين le genre اللي ما كيبغيش ي affronter، ما كيبغيش يواجه، هذاك اصعب انسان، كيمرضك في صحتك. الناس الا جاو نكمل لك ام محمد، راه خديت فكرتك. بحال دابا كتكوني في الدار، حنا ملي كنا صغار كنا كنشوفوا بعينينا امي الله يرحمها كتغوت وبا مهدن، كنت كنقول مسكين با والله الا محقور مهدن مسكين وما كيهضرش. الراجل كيعطيك واحد القرطاسه. وكيفلز ليك. تحية لجاسمين. وكيفلز لك وكيخليك تركلي، كتباني انت خايبة قدام ولادك وقدام الجيران. الجيران براسهم كيشهدوا عليه، تيقول لك راجلها عاد درويش، ضل مسكين تغوت عليه، حاقراه مسكين، والله الا ما عنده خريقه المريقه، درويش، راه هي اللي خايبه. genre اصعب genre. اذا شنو ندير؟ تا انا نولي بحالو، لان التعايش كيقتل. يا تعيشي مع واحد الانسان وتعرفيه كي داير وت accepter la relation كيما هي وتولي بحالو، t'es pas là. ملي تكوني معصبة ما نغوت ما والو، نولي بحالو. انا اقسم بالله، انا كنتعايش في علاقة كنولي بحال داك الانسان، حتى انا كنرخي فيا النفس، وتا انا كنبرد، وتا انا الا قررت نشرب اتاي كنبقى نشوف في التلفازه ونعرف راسي غنكمل داك اتاي، وتا انا n'est pas là، والهلا يقلب مع الله. حيت une fois يكون هو مبرد غتكوني انتيا كتاكلي جنابك، غتمرضي، وحنا ما بغيناكش تمرضي. تعلمي بانك انت تكوني بحالو، تولي بحالو. شي لما وليتي غتمرضي. اما هو راه مسالك راسو. كاين واحد النوع كتقولوا اجي نحطوا les points sur les i، اجي ناقش معاك، اجي نهضر معاك، هو n'est pas là، ما على بالوش. تيقول مال هادي تخيت، هادي حماقت ولا اش بيني وبينها؟ لاله الشريفه، اش بيني وبينك لاله؟ الو. خليني انا مع دماغي. فاش كيجاوبني كيقول لي شوفي شوفي حالتك كي وليتي، شوفي كي كتغوتي، شو ما شتيش الا عاير. شو، وكيدوي معايا بشوية وانا باقا ما والداش ام محمد؟ باقا ما والداش؟ انا حامله، عندي 6 mois. ورخي فيك النفس وتصنطي لعظامك. راه الدراري ولاو كيتزادوا مرض، راه ولا stress ولا العصب. شحال هادي مواتنا تزوجوا على 16 و 17، ما كانوا كيعرفوا حتى شي حاجه، تزادينا هما هادوك، كنا تزادينا هما هادوك. دابا المراة كتزوج تا كتكون طالعه في 30 ولا قافله 40، كتولي كتعرف كل شيء، كتولي محساسه، كترد راسها، كتعصب، ولاو الدراري كيتزادوا مرض. انا اللي كنقول لك نصيحه، حامله، رخي فيك النفس. دابا ما حدك حامله، بيني له بانك الحباله هداتك وطالبه التعادل ومخليه صحتك لوليدك باش تربيه. الا دخلتي معاه في صراع غتمرضي، اقسم بالله تا غادي تمرضي. يلا الحبيبة ديالي، الله يسهل عليك بنتي. شكرا خالتي، شكرا. في الاول كتعرفي la personne اللي عندك. عندك جوج حاجات: يا كتعيشي مع داك la personne باش تجيبوها مزيان، لان الا بقيتو في ديك الشد ليا نقطع ليك غير غتمرضوا. هذه هي بركة على الكاين اللي بركه. علمت لبنتي الشقه، ملي عرفت هذاك الشقة ما خرجنيش كنقول لها بركه، كتقول لي لا خليني. ندمت اللي علمت لبنتي الشقه، والله تندمت. ملي جات وهي واقفة بالشطابه، اجي تشوفوا، اجي تشوفوا باش دايزه. بركة على الكاين سيري كي خرجي كي لا تكلب بحر. دابا انايا علمتني امي الله يرحمها الشقة وتماره، وقالت لي هذاك الشيء هو اللي كيجوز وكيجيب الراجل. علمتهم لبنتي ملي كانت صغيره. ملي جيت دابا نقول لها سيري فوجي كي لياتك في البحورات انت وسيري دوري شويه، قالت لي لا، خصنا نخملو الدار خانزه، وكتحك في البيبان وكتهبطهم. وكنشوف فيها كنقول لها اللي راه علمتك هادشي راه ما كيخرجش، ما كيوكلش الخبز. c'est trop tard. الدريه درت لها ال vis وخليتها، ملي جات ما حبساتش، جبدات الدار كاملة جبداتها. بقات فيا، بغيت نقول لها داكشي ما خرجنيش، ما بغاتش تصنت ليا.